السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا نعمل ان شاء الله مع بعض طريقة القرص بالنشادر او البرازق المصري. يعني الحقيقة هي الوصفة دي قديمة شوية، بس بجد طعمها لذيذ قوي وسهلة جدا في التحضير. ما بتاخدش معاكي اي حاجة، وكمان المكونات بتاعتها بسيطة جدا، يعني مش مكلفة بالمرة. ممكن تعمل لك كمية حلوة قوي من نص كيلو دقيق. فبصوا الجمال بتاعت القرص عاملة ازاي، مقرمشة وجميلة. يلا بينا ندخل على طول في المكونات. هنا هبدأ بالأول بالمية بتاعتي. معايا كوباية ونص من المية، لأني أنا الكمية بتاعتي هشتغل على كيلو من الدقيق. تمام. دايما في أي معجنات احنا بنعملها أو بسكوتات بنحط المادة الدهنية وبعدين المية في الآخر أو الحليب في الآخر، لكن الوصفة دي في البداية. عملت ايه؟ جبت يعني ضفت كوباية ونص من المية العادية جدا، ونزلت عليها بمعلقتين كبار هرميين من اللبن البودرة. وده اختياري، بس بجد بيفرق في لون القرصة اللي انتوا شفتوها في بداية الفيديو. طيب ايه اللي انا حطيته بعديها؟ حطيت معلقتين كبار من النشادر. وعشان انا عاملة كيلو دقيق، فهي معلقتين كده حلوين، وشوية كده من الفانيليا علشان ريحة النشادر، وكوباية ومعلقتين كده من السكر. ونزلت عليها بنص مادة دهنية، نص كوباية من المادة الدهنية. يعني أنا ضفت حوالي 3 معالق سمنة، وزودتهم زيت نباتي عادي جدا. ونزلت على الخليط زي ما انتوا شايفين كده، كل التقليب مستمر. يعني بقلب بدوب بقى السكر مع كل المكونات بتاعتي. واخر حاجة بضيف كمية الدقيق. كمية الدقيق عندي هنا انا ما بضيفهاش دفعة واحدة، يعني زي ما انتوا شايفين انا بضيف كوباية كوباية كده وبقلب. وبعدين طبعا اكيد هنبدأ بقى عجن، علشان هتبقى تقيلة على المضرب اليدوي. وان شاء الله كله خطوات هنكون مع بعض فيها. الوصفة هنا معايا ولا فيها خميرة ولا فيها بيكنج باودر. طب ايه المادة الرافعة بتاعتي هنا؟ هي النشادر. النشادر اللي بيتعمل بيها البسكوت بتاع العيد، يعني اكيد كلنا عارفين النشادر. فما تحاوليش تحطي اكتر من المعلقتين للكيلو، علشان تديكي هشاشة، ما تبقاش معاكي ليها ريحة نفاذة. تمام. بعد بقى انا ما ضفت كده كمية الدقيق المناسبة، بدأت اقلب شوية شوية، وسبت بقى خلاص المضرب وبالايد. زي ما انتوا شايفين انا مش بعجن، يعني زي ما بنتعامل بالظبط زي ما بنعمل البسكوت، انا بلم العجين زي ما انتوا شايفين. والحقيقة العجينة بتاعتي جميلة طرية كده وحلوة. ما تحاوليش تزودي دقيق، علشان تكون معاكي مقرمشة وهشة، ما تكونش مكتومة. تمام. انا نزلتها هنا بقى كده وعملت الكمية اللي انا عملتها. وهقسمهم اتنين، لاني زي ما قلنا انا اشتغلت بكيلو من الدقيق. عايزه اقول لكم بتعمل كميه محترمه جدا. لو انت طبعا اول مره تعملي، اعملي في اقل الكميه او نص كيلو مثلا من الدقيق. طيب انا هنا بقطع قطعه العجين على حسب حجم القرصه اللي انا عايزاها. انا بصراحة هنا لقيتها حجمها كبير، فحبيت اوزن. فانا وزنت القطعة نفسها 40 جرام، يعني تقريبا قد الليمونة بالظبط، قد الليمونية الصغيرة بالظبط، علشان هي طبعا بتزيد شوية، فيبقى شكلها معمول، يعني شكلها معقول، وفي نفس الوقت ما تفرش معاكي في الفرن. تمام. قطعت بقى الكمية كلها زي ما انتوا شايفين، وهبدأ اكورها كور كده صغيرة. انا بوريكم هنا بكورها ازاي. انا بستعمل الصباعين في تكوير العجين، علشان تشوفيها تطلع معاكي ملساء كده من غير اي. بصوا لو انتوا لاحظتوا معايا سهلة قوي قوي. انا مرضتش بصراحة اجري الفيديو في الحتة دي. سهلة جدا، والتشكيل ده مفيش اسهل منه. اقعدي بقى كده، حطي الترابيزه بتاعتك. انا هنا بصراحه كنت بره المطبخ وحطيت الترابيزه وقعدت كده اتسليت فيهم. طريقتها يعني ما بتاخدش وقت خالص الحقيقه، لانك بتخلصي على طول وبتخبزي، ما بتسيبيش حاجه ترتاح او حاجه مثلا تختمر. فدي ما اخدتش معايا، يعني هي بصراحه الكميه دي كلها، يعني عايزه اقول لكم والله نص ساعه كنت مخلصاها كلها كلها، يعني بالخبز بكل حاجه. تمام. عايزه اقول حاجه. موضوع العجين بتاعي انا بغطيه، ما بسيبهوش عريان او ما بسيبهوش كده، علشان ما يعملش قشرة. ولما اجي افرده هيبقى معايا فيه طبقة كده مش حلوة، يعني هتبقى معايا شكلها مش حلو، يعني حتى اما تخش الفرن وكل حاجة هتبقى شكلها مجعد، مش شكلها كده ناعم. فبعد ما نخلص كمية العجين اللي احنا بنقطعها،
بنغطيها مثلا بكيس تلاجة او باي فوطة مطبخ بتاعتك في موجودة نظيفة، بتغطي العجين بيها. تشكيل سهل طبعا. انا هنا حاولت اجري شوية الفيديو، وده كان تاني رول من اللي انا قطعته علشان تبقى الكمية كلها. انا خلصت كل العجين وبدأت اخد من اول واحدة انا بدأت اكور فيها. فالطريقة مفيش بصراحة اسهل ولا ابسط من كده. نفس الوقت التسوية بتاعتها لازم بتكون النار وسط او يعني هادية شوية علشان تقرمش معاكي. ما تعليش النار عليها، عشان لو عليتي النار عليها ممكن تطلع معاكي وتسيبيها شوية هتقرمش وكل حاجة، وبعد كده هتكون يعني هتلاقي تحسي ان هي لسه فيها رطوبة فهتطرى معاكي. تمام. نبدأ بقى ايه، ناخد السمسم بتاعي. جيبي الكمية بتاعتك. انا عايزة اقول لكم انا هنا يعني استعملت اقل كمان من كوباية سمسم. حطيت كده العجين بتاعي، وممكن تفرديها بايدك لو ما عندكيش نشابة. عادي جدا تعمليها كده. حاولي على قد ما تقدري تخليها شكلها مدور كده وحلو. ظبطيها وعلى طول تحطيها في الصينية بتاعتك. ما تلزقهمش في بعض، يعني يبقى في فرق كده بينهم حاجات بسيطة علشان يعني ما تلزقش في التسوية. بالنسبة لورق الزبدة اللي انا حطاه، عادي جدا انت ممكن تدهني الصاج بتاعك دهنة بسيطة جدا من الزيت علشان ما تلزقش فيها. احنا هنتعامل معاها معاملة يعني بالظبط كأنك بتعملي بسكوت. نفس الطريقة بالظبط طبعا، بس طبعا ده بدون بيض ومفيش اي مثلا لا بيكنج باودر ولا اي حاجة. تمام. انا الكمية بقى كلها هنا بدأت احط شوية محترمين كده من السمسم اضغطي عليه، وسواء بايدك او بالنشابه زي ما انا شغاله كده علشان لما يستوي القرصايه بتاعتي ما تخرجش السمسم ما يقعش مني. هي طبعا السمسم ثابت فيها خلاص انا ضغطت عليه. وهنا كانت الشكل ده. حاولي على قد ما تقدري تخليهم قد بعض حتى لو ما عندكيش ميزان. يعني زي ما قلتلك تكون حجم القرصايه قد الليمونه بالظبط. الليمونه هي صغيره. الارتفاع بتاعها او السمك بتاعها حاولي ترققيها، ما تخليهاش مليانه، لان بالفعل هي النشادر هتديها ارتفاع شويه. وانا بصراحه عملت واحده كده وواحده كده، لقيت ان اللي هي رفيعه خالص يعني افرديها قوي بتديكي طعم احلى في التسويه، بتديكي شكل احلى وكمان طعم كمان في التسويه. تمام. انا طبعا هخلص كل الكميه اللي انتوا شايفينها قدامكم كده، وهبدا كل صاج اخلصه وبدخله الفرن على طول. ما بيقعدش حوالي يعني هي بالكتير قوي 10 دقايق، والنار واطيه كده، ولو عندك مروحه شغلي. تمام. وخلاص انا كده خلصت الكميه كلها في نص ساعه. صدقوني يعني احلى فطار ممكن تاخدي معاها قطعتين كده من القرص دي، شويه شاي بلبن، كوبايه شاي للولاد الصبح لو مثلا انتي الولاد بيفطروا قبل ما يخرجوا يروحوا المدرسه. عايزه اقولك طعمها جميل. كفايه بقى الريحه. بص القرمشه، شايفين الهشاشه ما شاء الله هشه جدا، طعمها لذيذ. مع بقى ايه الصبح فطار كده كوبايه شاي بلبن، على اخر النهار كوبايه شاي. هي معاكي بجد في اي وقت. وباذن الله اشوفكم بقى في فيديو تاني. قبل ما انهي الفيديو ما تنسيش تضغطي لايك لو الفيديو عجبك، وجربيها وان شاء الله ان شاء الله تعجبكم. والف هنا عليكم، واشوفكم باذن الله في فيديو تاني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.